سامعك يا ماجدة، سامعك انا، سامعك. عاين، ما سامعني؟ مم. ممكن تخلي قرايه الجريدة دي وتسمعني؟ جدا. اسمعني يا حيدر. مم. انا في البيت ده ما بقعد ولا دقيقة، لازم نرحل من البيت ده. يا ماجدة، يا ماجدة، حرام عليكي. البني ادم ده يعني عادة الزول اللي بيأجر بيوت بيقعد في البيت اسبوعين، شهرين، 3 شهور، 4 شهور، بالمنطق يرحل. لكن احنا قاعدين نقعد في البيت 3 يوم ونرحل. يا اخي الطير، الطير ده، الطير، طير الله والرسول، ده لما يريك في العش بيقعد 3 شهور عشان يقدر يقوم يجيب اولاده كده. انت بترحلي؟ انت طيره انت؟ قلت لك البيت ده انا ما بقعد فيه ولا ثانية، البيت ده مسكون. بتقولي مسكون عشان ارحل لناس امي في الكلاكله. انا شخصيا ما بمشي اسكن مع ناس نسابتي عشان يحددوا لي الباب وابوك يقعد يعاين لي جا خاشي ساي. يعني ما قاعد في ايده حاجه، امي تعمل لي كده من الاول. انا محترم. يعني لو لو خشم، انا لو الخشم ما داير. حيدر اسمعني. ما بسكن مع ناس نسابتي. انا زول عصامي معتمد على نفسي، بسكن في بيت ايجار، ما في شيطان ما في جن. الكلام ده في راسي، عارف الكلام ده قالت لك كلثوم جارتنا عشان ترحل. انا ما برحل. حيدر اسمعني. ما بمشي الكلام. امبارح انا سامع؟ ما بمشي الكلام، لا لا. حيدر عليك الله وروح بيت ناس امي. ناس امي؟ واي. ده شنو؟ شايف؟ دي ما مويه؟ مويه ولا ما مويه؟ نحن في شهر كم؟ نحن في يوليو ولا اغسطس؟ ما عارفه والله. ده خريف؟ لا لا. عيني الشيطان ده نحن نتعامل معه. حيدر، صحن بتحرق يا حيدر، صحن يا حيدر، عين مسكون، عين الصحن يا حيدر، عين الصحن، واي. ما ده واي. ناس امك ساكنين وين؟ ناس امك ساكنين وين؟ كلاكلا كلاكلا. كلاكلا كلاكلا. وين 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 وين؟ كلاكلا كلاكلا. يا اخي النسوان ديل ما اصلا مهوسات ساكن. انا حقه اقنعه، اقول لها البيت ده ما فيه جن. جن وين؟ البيت ده ولا مسكون ولا حاجة والله. لا لا، مسكون من ناحية سكن، البيت ده سكن هان. انا اكلمني هو مصدقني، انا عارفاه هو مصدقني، انا عارفه البيت ده مسكون، والله مسكون. حيدر. ده شنو؟ يا زول، يا انا يا زول، الصينية اللي ما تلقى لها مناسبة. مادة مادة، أنا شليت، أنا شليت، الشياطين عندهم مناسبة. انا احنا بنشيل العفش نحطه برا في الشارع لحد ما بابكر ده يجيب البوكسي نشيل نودي، لانه البيت ده ما بينقعد تاني. يا ناس نطلع طوال على الشارع. نحط العفش في الشارع. خلاص. اه خلاص، احنا نمشي طوالي. تعالي يا وليه، يا وليه تعالي، يا وليه تعالي، تخليني مع جردل الجن، الجن طاقته حاجة. ما نسيت اي حاجة. آه خلاص، البيت ده نحن نخلي له ما لا ما يلا خلي لهم البيت. عين انت لزي ولا عامله اي حاجة. امرقي امرقي. اسكت يا ولد، اسكت. هاي راحلين الكلاكلة لانه الرب هناك. خلاص انتوا امشوا الكلاكله، انا احنا نجي مع العفش.